سلام سلام عشاق الكرعين، اجيو تشوفوا معايا هاد الطريقة. غناخذ واحد الزلافه ديال البصله، غادي نديرو معاها 3 المعالق ديال القزبر والمعدنوس، 2 معالق ديال التحميره، معلقه عامرة ديال السكينجبير ونصف، نزيدو معاها واحد معلقه الكمون، نصف معلقه ديال البزار، نص معلقه السودانية، واحد عويد القرفه، معلقه صغيرة عامرة ديال القزبر حبوب، واحد نص راس ديال الثومه اللي غنضيفو مازال من بعد الثومه. غنديرو الملحة، نديرو مطيشه ديال الحك واحد معلقه كبيرة، وغادي نديرو راس المعلقة ديال القرفه، والملون اختياري. غادي نديرو واحد نص كاس ديال الزيت البلدية، وغنعمرو على الكوكوط ديالنا بالماء حتى يفوت الكرعين. غنسدو عليهم، طلع فيهم الغليه، ونمشيو نخليوهم يباتوا الليلة كاملة على المجمر. هنايا من بعد الصباح كنلقاوهم بحال هكا طايبين تقريبا، ولكن ماشي طايبين مزيان. كنزيدوا الحمص ديالنا وكنكملوا لهم الطياب على المهل. على هذا هانتوما كتشوفوا الدرجة ديال الطياب، كيكونوا طايبين ولكن مازال ماشي زبدة. وفي هذا الاثناء كنمشيو نوجدوا الرز المرافق ديالو او الزرع او اللي بغيتو. هنايا كناخذوا مليحة، كناخذوا سودانيه، كنديروا قزبر حبوب، وكنديروا الزعفران شعره، شوية ديال الزبيب، الفلفله حارة، وراس ديال الثومه. انا هنا عندي زلافه ديال الرز معاها زلافه ديال المرقه مع زلافه ديال الماء. الرز ما نوصيكمش تغسلوه، و bien sûr تقدروا تعوضوه بالزرع او اي شيء واحد اخر اللي نتوما بغيتو، ابلي او اي حاجة. هنايا صافي كيكون وجد ليا الحمص وكل شيء طاب. كنزيد شوية ديال الثومه باش تعطيني النسمه ديالها في الاخير، مع شوية ديال القزبر حبوب. هنايا الغديوه ديالي صافي وجدات. غادي تشوفوا الرز حتى هو كيجي رائع، حبه على اختها فن. وكذلك الفليفله ديالنا وداكشي كنزوقوا بها. هنايا طريقه الحطه نخليها لكم، والمذاق على حسابي. السلام عليكم، و like like like.